يا هلا زوار ابو عبد الله حياكم الله، اهلا وسهلا، الشرف لكم حياكم الله يا غبي. هالايام الزوار تمر عليكم جماعة؟ والله هالايام مو مثل كل سنة، قليلين. لا، ان شاء الله خير بيهم. مثل البركة. نقاط الحب، احنا نتمنى يمرون بنا زوار ابو عبد الله. بيهم البركة ان شاء الله. شرف لنا وبركة طبعا، ثواب عظيم. ولو احنا هم هناك كاظمين الابي. انتم من يوم. بس انتم جهاتكم علينا قليله، مو جهاتنا. وشارع تحول شارع، قبل يجون الزوار على هذا الشارع، هسه قاموا يروحون وين؟ الشارع سيد جوده. لا يا اخوي، اللي يريد يجي من هنا التسجيل ويمر عليكم. إيه، اللي هذا يتعنينه. يعني.